ريتشي بانسينول ويوريتشي بانسينول ترطيب البشره، ومش البانسينول بس، هم طبعا ضايفين اضافات كتيره، فيتامين سي وكولاجين ونايسيناميد ومكونات تانية كتير هقولها لكم في الفيديو. الكريم ده انا جربته السنه اللي فاتت واستخدمته لحاجات كتيره بصراحه، والسنه دي استخدمت الجيل كريم. طب ايه الفرق بين الكريم والجيل كريم؟ الكريم طبعا زي ما قلت لكم هو لكل انواع البشره وللجسم ولاي حاجه، جميل جدا، ترطيبه ممتاز تحفه، بيفتح وبيدي نضاره حلوه قوي. الجيل كريم بقى هو مخصص طبعا للبشرات الحساسه او البشرات الدهنيه والمختلطه، وكمان البشره العاديه او الجافه يقدروا يستخدموه لان ترطيبه عالي جدا جدا. فكره اليوريتشي والريتشي بانسينول هم غيروا الاسم، بقى اسمه كله يوريتشي، وكمان في شويه مواد فعاله شالوها وضافوا حاجات جديده، يعني شالوا الريتينول، طبعا دي حاجه كويسه جدا جدا عشان نقدر نستخدمه في النهار. هما هنا بيقولوا لنا ان هو الكريم او الجيل كريم ده هيرطب وهيفتح وهيجدد وهيتحكم في لمعان البشره وهيتحكم في افراز الدهون. كريم كان قوامه تقيل على بشرتي فانا ما قدرتش استخدمه على بشره الوش وكده، فانتوا لما اقترحتوا عليا ان انا اجرب الجيل كريم بصراحه لقيته قوامه اخف على البشره، البشره بتمتصه حلو قوي، بس برده بيسيب البشره مش مدهننه، بس بيسيبها مترطبه قوي زياده عن اللزوم. كميه صغيره على فكره دي بتكفي الوش كله، وعايزه كمان للرقبه حطي قدها، عايزه تطبقي لاي مكان في الجسم ما تحطيش كتير لان هو ترطيبه عالي جدا جدا مش بكتله الكريم. البشره بتتشربه بسهوله جدا، بيبقى سايب لمعه كده في الاول، بس لمعه هو في نسبه عرق بس مش قويه قوي يعني بتروح بسرعه. جيل كريم من ريتشي بانسينول هتلاقيه بيفتح مع الوقت، انا يمكن ما استخدمتوش فتره طويله قوي بس انا حاسه منه برده ان هو مدي نضاره، وانا عارفه ان النضاره والترطيب القوي ده بيكون نتيجته التفتيح على المدى البعيد. هما سعره اقتصادي سواء الكريم او الجيل كريم، هما تقريبا وصل سعرهم دلوقتي من الويب سايت بتاعهم 65 جنيه مصري، وهو 50 جرام والكميه بتاعته حلوه قوي قوي. بالمناسبه انا برده كنت طالبه الغسول، هو لسه ما وصلنيش، فانا هجرب برده الغسول عشان اقول لكم برده المجموعه كامله. طلبت برده سكينوريتش يوريتشي ادفانسد علشان هو مش متوفر بصراحه في الصيدليات. هعمل لكم فيديوهات كتيره وجديده ان شاء الله، واعمل لكم بعد ما اجرب المجموعه دي كلها كامله هعمل لكم برده فيديو مقارنه عن كل انواع مرطبات البشره. الجل برده اقول لكم ايه الحلو في الصيف وايه الحلو في الشتاء وايه اللي تجيبيه اصلا كبشره دهنيه ومختلطه وايه اللي انت تتجنبيه خالص. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامه.